वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें ताकि ऐसी नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء
فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله